السلام عليكم اخوات، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو وانتم بصحه وعافيه. بحكم اني كنت مريضه وما زلت مريضه، ربي ان شاء الله يشفيني ويشفي جميع المرضى باذن الله. حبيت نشارك معكم هذه الوصفه لاني بالفعل يعني جربتها ونفعتني. وهذه الوصفه يعني من مجربات زمان. انا بعوايدي كي تحكمني لاغريب يعني طيحني فراش، ولكن في هذه المره كي حسيت برك ان الاعراض بدات تحكمني تاع لاغريب قبل ما يزيد عليا الحال. الحمد لله تنبهت لهذه الوصفه من مجربات الاجداد يعني. جدتي الله ربي يرحمها كانت تواسيها لنا في المنزل لكل العائله، والحمد لله كنا نلقوا عليها رواحنا. يعني انا من الناس اللي دوات على الاطباء يعني. لا غالب ما يجيش عليا، ما يدير لي حتى شي حاجه، بالعكس. يعني الحاله تاعي تزيد سوء. اما الطب البديل الحمد لله نلقى عليه روحي. وبهذه الوصفة إن شاء الله راح تلقاو عليها الشفاء التام بإذن الله، لأن مكوناتها تساعد باش تقضي على نزلات البرد والفيروسات اللي ممكن تصيب الجهاز التنفسي وتتسبب في جرح الحلق، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس والمفاصل، دوخة وغيرها من أعراض الإنفلونزا الموسمية المعروفة. بالإضافة إلى أنها فوائدها أكثر من ذلك، فهي عبارة عن وصفة دواء وغذاء، خاطر تحتوي على مكونات مغذية لجسم الإنسان مثل العسل، عسل النحل طبعا، اللي يفيد جسم الإنسان جدا، وخاصة أنه يكون في حالة ضعف أيام المرض. وانا نجهز معكم الوصفه، راح نقول لكم على الفوائد الكثيره والعظيمه لهذه المكونات نتاع هذه الوصفه، ماشي غير للاغريب ولكن لامراض اخرى اللي ممكن انكم ما تعرفوهاش. نبدأ وصفتنا بالصلاة والسلام على نبي الله عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. في الأول عندنا عشبة الزعتر. الزعتر يكون خضر أو يكون يعني يابس عادي. نشروه من عند العشاب، نطفوه هو ويعني نستعملوا ملعقة زعتر مع ملعقة من النوخة. النوخة المعروفة اللي هي يعني خاصة بالأيام البرد ونزلة البرد، ومعروفة بالعقرب. يعني نديروا ملعقة نوخة مع ملعقة زعتر، نصفوهم في الماء، نشلوهم بالماء، نصفوهم في مصفاة، ونحطوا عليهم الماء المغلي، يعني خليهم انفيزيون، خليهم يطلقوا شوية. وبين ما يطلقوا شوية ويدفى هذاك الماء، يعني لازم نتناولوه يعني دافي كما الشاي. نضيفوا له ملعقة عسل، ملعقة كبيرة من العسل، وقطرات من الليمون. هكذا باش يكون يعني علاج رائع، وفيه فيتامين سي، فيه الكثير من المغذيات، ويعتبر أيضا عبارة عن مضاد حيوي. وحتى الجروح يعني يساعد على التئامها وشفائها، كما الجروح اللي في الوجه أو ندبات الوجه، فهو سيكاتريزي أو ميم طون. الليمون اللي يحتوي على كمية كبيرة من الفيتامين سي، ومعروف باللي يعني يأثر على الكثير من الفيروسات اللي تصيب الجهاز التنفسي. الزعتر والنوخة، الزعتر اللي عنده فوائد أخرى للعظام للأسنان، فهو يقوي العظام والأسنان. يعني هو مفيد أيضا للشعر إذا طبخ ويعني شلنا به شعرنا، فهو يقضي على البكتيريا، الفيروسات، يعني الطفيليات. يعني ما شاء الله وصفة عندها أكثر من فائدة واحدة لجسم الإنسان. وبالنسبة للاغريب أو نزلة البرد أو احتقان الأنف، فهي وصفة أكثر من رائعة. تقدروا تستنشقوا هذاك الماء تاعها في الأول، يعني تعملوا سربيتة وتستنشقوا هذاك الماء تاعها، ومن بعد تخلوه يدفى شويه وتشربوه بهذه الطريقه بالاضافه الى العسل والليمون. اكيد ان شاء الله راح تلقوا عليها ارواحكم. لكن يجب يعني الانسان يدفي روحه، لان الزعتر ممكن يركب عليه الريح، فالانسان لازم يدفي روحه ويرقد، وان شاء الله راح يتعرق، وهذاك العرق راح يخرج له الامراض. مع تمنياتي بالشفاء للجميع. الوصفة الثانية اللي من المفروض أنها تندار مع هذه الوصفة يعني قبلها بنص ساعة أو موراها مباشرة بنصف ساعة، هكا باش ما نخلطوش الوصفات مع بعض. عبارة عن القرنفل. القرنفل اللي نشروه بودرة، يعني من عند العشاب نشروه بودرة ماشي حبات، او نشرو حبات ونروحوه في الدار اللي تحب ترحيه وحدها. نخلطوه، يعني نرشو رشتين هكا، نحطوه في اناء كيما هكا، ونرشو منه مقدار ربع ملعقه صغيره صغيره جدا، ونخلطوه مع الماء اللي يكون يعني سخون، ونخلوه يدفى، ونتناولوه حتى هو عنده يعني منافع عديده للبلغم، لطرد البلغم، لاحتقان الانف، لامراض الرئه، كل امراض الرئه. هذه الوصفه يعني تندار مع هذه الوصفه بالتزامن، يعني ما بيناتهم نصف ساعة فقط.
هادو زوج وصفات اللي جربتهم، وكاين وصفات عديده ان شاء الله في الفيديو القادم نبارطاجيهم معكم، نجربهم معكم ونحطهم لكم، لانها وصفات يعني اكثر من رائعه هي ايضا. ان شاء الله ما بغيتش ندير لكم فيديو طويل، كل فيديو نحط فيه يعني وصفه او وصفتين، ان شاء الله تجربوهم وتنفعكم. مع العلم ان هذه الوصفات يعني ليست للمراه الحامل، لانها ممكن انها يعني تحملها الرحم تاعها او تسخنها الكل، وهذا ممنوع لها. فالمراه الحامل تستعمل فقط العسل. ورغم انني يعني ما زلت مريضه، الا ان الاعراض ما كانتش عليا كما مداري قبل ما ندير هذه الوصفات. يعني مداري نروح عند الطبيب ونشرب الدواء وكلش، ولكن الاعراض يعني تزيد عليا لدرجه اني نبقى فراش. ولكن في هذه المره الحمد لله كانت عليا الاعراض خفيفه، يعني المرض لا مفر منه، ولكن الاعراض كانت خفيفه باذن الله. قلت علاش لا ما شاركش معكم يعني، ويا ريت انكم تشاركوها لعائلاتكم ولاخواتكم، واي وحده مريضه شاركوها معها، وان شاء الله ربي يجيب الشفاء. يعني اكيد هذه الوصفه تعرفوها، ممكن اللي يعرفها وراه يديرها، ممكن اللي ينساها. انا فقط حبيت نذكركم بما اني ذكرتها واستعملتها لكل افراد العائله، والحمد لله ما كاش واحد فينا اللي وصل للفراش الحمد لله. قعدنا يعني متقبلين المرض واستحملناه، وكانت الاعراض خفيفه جدا، لدرجه انك يعني عادي نوض نقضي شغلاتي يعني عادي، مالغري هذاك الاحتقان تاع الانف وهذاك الام الحنجره يعني كانوا فيه، ولكن خفاف بزاف. ومع هذه الوصفه يعني الحمد لله راحوا تماما. ان شاء الله يجيب لكم ربي بها الشفاء التام كما شافني، لان الشفاء من عند الله. نتسبوا ونديروا الوصفات العلاجيه ونروحوا عند الطبيب ونشربوا الدواء، ولكن الشفاء من عند ربي. اللي يعتقد ان الادويه تشافيه مستحيل، من سبع المستحيلات. الشفاء من عند الله، حتى ولو مشيتي عند اكبر المستشفيات فان الشفاء من عند الله. يعني قبل ما تشربي اي وصفه ولا اي دواء ولا اي شي حاجه، او داخله في غرفه العمليات، دعي ربي وثيقني ان العلاج والشفاء بيد الله. هذه هي، لازم يكون عندنا اليقين، هكا باش ربي يوقف معنا في وقت الشده. نتمنى حبيباتي باش تبارطاجوا هذا الفيديو ما بيناتكم، وتعملوا لي لايك هكا باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المرضى، وربي يشفي الجميع بحول الله. اخوات نقدم لكم هذه الوصفات يعني من القلب. ان شاء الله نتمنى لكم كل الخير من قلبي، وان شاء الله نبارطاجي معكم فيديوهات اخرى فيها وصفات اخرى من مجربات الاجداد طبعا، وتكون نافعه. واي شيء نقدمه الا ما كنت جربته وتاكدت منه، لان قناتي قناه المصداقيه، ربي راه شاهد عليا. كما نتمنى منكم اخوات ونطلب منكم باش تعاونوني وتدعموني في قناتي هكا باش تكبر بكم وليكم اكيد. وان شاء الله نقدم لكم كل ما يرضي الله وكل ما ينفعكم بحول الله. الى فيديو قادم ان شاء الله، استودعكم الله، مع السلامه.